السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على علي بن شيخ، يعني وين يفجرها، يعني وين بزاف يا ساكت. سبحان الله، عيب ولا صاري عيب. جزائري حر، جزائري ما يقبلش الذل. يعني واش راه صاري؟ هذه ما كاش كاع على بالك، والله ما كان. عساس تاع مدير تاع باب تاع مدرسه يحكم في مفتشيه، هذه ما كاش. هذه وانتم تفهمونا كي بغيتو في fédération، هذه عساس يحكم فيها الشيطان، ما كاش كاع. هذه الصوالح بداو من 2019، من نهار اللي جبنا Coupe d'Afrique بداو هاد الصوالح. خرجوا ناس عباد، يعني عبدوا زليل ولا ما كاش تاهما. لا ربي سلطنا علينا، ربي سلطهم علينا. تيبو كبير مذلول، ما في اليوتيوب تيبو داير يوتيوب تيبو مذلول، ماشي راجل. يعني يشكم بلا فرانات، يشكموا بلا فرانات. هما واحد تكون شكام يكون عندك فرانات، نتوما ما عندكم لا boîte vitesse لا فرانات، تشكموا بلا فرانات. هادو شكامه بلا فرانات. لا اله الا الله محمد رسول الله. بزاف على بالكم. الشيخ عنده الحق واش هدر. حنا جزائريين مش تاع الصوالح، جزائري حر مش تاع الصوالح. انا عبدوش خاصي حنايا. كان يقول لك نتوما تبغوا الحاج، يا ودي حنا لازم تكون لك في راسك، تكون في راسك. بالشيخ كان مليح مع الحاج، كان ضده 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 بصح. يعني هو لا وين راه، وين هدر وحده قال لهم راو راوا، قال لهم الحاج راو راوا، قال لهم كانت كاينه الهيبة، كانت كاينه هيبة، عندك هيبة. سبحان الله، شكون هي الشيطان؟ او تولاو يروحوا يجيبوا مصريين تاع السياحة، يعني ويديروا قارب مصري بيدير له بيجيب له Coupe d'Afrique 2025، هذه كاع ما كاش. اتحادية جايبين رقاصات حاطينهم في السطاد، هي باش زعما باش لجنة التنظيم تعطينا Coupe d'Afrique، يعني بالحمير يعطونا ال Coupe d'Afrique. يا ودي ما يجيبوناش بالحميره، لازم الرجالة يكونوا واقفين معاك، لازم يكونوا رجاله ماشي الحميره. الحمير ما يجيب لك والو، حمير تاع مطرح برك، هذا ما كان. حمير خاطيه سطاد. خلينا في راسك حبه من حبه وكريه من كريه. هذه هي الهضرة، هذه هي بيتي تهدر، هذه هي. بنادم داخل للسطاد ما على بالوش مع من غادي نلعبو. انا بقيت مخلوع، كاين واحد الفيديو راه يدور، نربحو من Côte d'Ivoire، او ما نقولو كوك بلاد هكا، بلاد شوية الاسم تاعها ثقيل، بالك Côte d'Ivoire، الناس Côte d'Ivoire كبرنا معاهم، Côte d'Ivoire، كاميرون، غانا، مصر، المغرب، هذو كبرنا مع تونس، هذو كبرنا معاهم في الرياضة، كبرنا معاهم في كره القدم. انت يجي يقول لك باللي يقولوا غادي نربحوا منا نربحوهم، قالوا شكون هما اللي غادي يربحوا؟ واحد داخل للسطاد قال له ماجر اسمح لي، قال له ستم يصفروا، قعدت نصفر، بصح انت على وليت تصفر. دروك انا نصفر، نصفر على الوقت، نصفر على لعاب، نصفر على بالك تصفر على باباك، بالك تصفر على امك. هو عرف روحك على من كاك تصفر، بالك تصفر على امك، بالك تصفر على اختك وراوها فسطان، انت منا وهي مليا باك وراتها كاميرا ولا هاو انت على ماك تسفر، هاو عرف روحك على ماك تسفر. امالك الثقيل، امالكم هاو عرفوا رواحكم. سمعوا بالشيخ انا واش تكلم، يعني عنده الحق. يعني بزاف ذل ولا ذل ولا ذل كاين، ولا ذل بزاف على بالكم بزاف. سي محمد ما صوالح حنايا. La fédération je la rejette. كيفاش ندارت la fédération باش ولات la fédération، ولا ولينا نتكلموا بواحد الصفة على la fédération ولا l'Algérie كاع، وما في الخارج ولاو يضحكوا علينا، ولاو يضحكوا علينا. والله والله راهم يضحكوا علينا، والله على بالهم. عباك هذو الاعضاء، هذو على بالهم بلي شكون اللي يحكم فيهم، على بالهم بلي اتحادية complète من الوزير وهو تاع كره القدم، على بالكم بلي على بالهم بلي مدرب يحكم فيهم، مدرب يجيريهم، خاطر كلشي يوصلهم. الخارج كيفاه ندارت؟ C'est comme ça. ندارت fédération هكذا، ينداروا d'autres هكذا، ويجيبوا واحد اخرين هكذا وزوهم وتجيبوهم les voyous وكذا. اقسم بالله ما زيد ترفد راسك بال football algérien هذا، اقسم بالله، اقسم بالله. والله لا صح، وهذه رانا قلنا، اقسم لك بالله العلي العظيم راكم غالطين يا جماعه. اللي يقول لك باللي افريقيا لازم تبلع بكري، الناس تخدم باطل، الناس تخدم في حاسب الناس السينيغال، المغرب، تونس، مصر، وهذوم يخدموا باطل. هذو انت باغي غير بالرقاد، انت باغي بالرقاد. افريقيا تخاف منك، نتايا راك تخاف منك دروك. فاسد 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 لواحد الدرجة اللي ربي عالم. بصح هذا الحل، لازم ت nettoyer، وكي ت nettoyer تجي fédération، وزاره. لازم تشوف، لازم اصلاح كيما راه يقول لك، nettoyer كاع، لازم frottoir، انا نقول لكم. و fédération قوية قوية تاع الصح، fédération كيما كان خلواطي، كيما كان مع الاخر روراوه، كان sur le plan développement ما خدمش، بصح كان ي décide. بصح شوف كان contre عليه، بصح هو contre عليه، هو كان contre عليه، هو contre عليه، بصح كاين امور اللي راجل يستعرف. حنا كي كنا نقولوا راو، انا ما نجي مع الحاج راو، انا كانسان، انا كخدمة تاعو، العمل تاعو، نقولوا بلي حنا نهار اللي جا قال لك زطشي، انا قلنا هكا وقلنا ايا معليش خلي زطشي بالك يمشي على خطى الحاج، بصح من بعد مشى لا مش كيما هاك، راك غلط، راك غلط. نهار اللي جا هذا المشرف، هذا المدرب هذا، فرحنا، انا واحد الناس فرحت. انا 2016، 2017، 18 كنت نطالب به هو، ام كاينين les vidéos تاعو يقدم، ام كاينين les vidéos قدم وليت نطالب به، بصح للاسف بعد سنة يعني ماشي كاع في طريق واحد. هيا قلت له تربح، انا نقعد معاك ولا تربح ما نجيش معاك. انا المخشاش ما نمشيش معاه، مخشاش اللي يغش بلادو ويستغل العاطفة تاع الشعب الجزائري. ي décider مليح، ماشي مليح ي décider هذا، mais هو كان في développement du football ما خدمش، on reconnaît، بصح il faut présidence de fédération تكون قويه. كي يجيب واحد، ما يجيبش واحد هكذاك و les clients، ومن بعد هذا يجيب هذاك. هنا les interventions، les gens ne cherchent pas les compétences. صح، يعني والله اسمعني، يعني والله اسمعني. في نفس la formation باش تتكلم على les heures de travail. خاطر علاه الحاج هو هذا بالشيخ كان contre عليه وقال لك يا ودي، قال لك لا بغات تخدم ما خدمش، قال لك بصح السيرة كانت كاينه هيبه، كانت كاينه شخصيه. قال لك كي يروح يجيب لك واحد معاه في ال staff، في ال staff ولا معاه عضو، قال لك يكون خدام، ماشي جاب لك، قال لك des voyous، قال لك جابوا les voyous، جاب لك صحفيين دايرين به، صحفية خدامه يعني. La formation تدار au niveau des clubs. Il faut écarter la DTN pour le moment. هذه تاع وين تهدرناها يا، والنادي هو اللي يكون والنادي هو اللي يبيع. خليه يروح يلعب الاتحاديه، يلعب التابع واللي تابع للمنتخب الوطني فئات شبانيه، بصح يكون يلعب في زطشي غلط، زطشي ماشي غلط، زطشي دار بغا يدير مدارس، ومن دوك المدارس يروحوا يحوسوا، ومن بعد هو يدي السهلة للنادي تاعه كيما داو باع. زطشي بغا السهله، يدير يحل اكاديميات صغار كيما في بلعباس، يحل تاع الخميس، يحل منا تاع العطاف، يحل اكاديميات صغار، يحلهم des écoles غير صغار، يصرف عليهم غير فماك، ويروحوا يدوروا باسم الاتحادية الجزائريه كيما دار بوعلام الشارف. روحوا قولوا له وقولوا لسعدان اللي جبتوهم عام كامل وانتم تلموا تلموا تلموا، خرجتوا اللب تاع اللعابه، وين راحوا؟ ماشي راحوا البارادو. خرج كيما كاع هضروها، نتوما على بالكم شكاين، نتوما على بالكم شكاين، هذه هضروها، شي تجي انا تقصر عليا عليها هذه يا خويا. وحنا كيما يقول لك الله يسهل، ماشي الله يسهل، ماشي الله يسهل، طلبوا ان شاء الله بربي الناس هادو يخافوا ربي، يخافوا ربي، يخافوا ربي. هذه جزائر بزاف على بالكم واش درتو بزاف، ça y est كشبعوا، كشبعوا شويه. خاطر علاه انا نقولها لكم، صاريكم كيما ذاك اللي يبيع المخدرات، لا ذا ال voyage تيصيب البياري يقلبوا له في كسوة العرس. نقول لك صاحبي حرزوا رواحكم، هذه لازم خططت لها خويا. ça y est لعبتو سلمت، ça y est سلمتو سلمتو سلمتو، ça y est حبسوا نتوما، سلمتو من دي، سلمتو من دي، سلمتو من الاديداس، سلمتو من الكابا، سلمتو من. ايا روحتوا جبتوا الوادو لعابه ودمروا كلش. كبرت دروك عليكم. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos باش ديما نكونوا معكم بالجديد. واللي مشي abonné، abonner معنا. وصحيتو خاوتي.